اليوم في مطبخ مليكة. اليوم جبت لكم غوصة تاع برقوق، طاجين حلو بلا لحم بلا والو. فيه لي فخوي ساك، وفيه هنا عندي شويه تاع اناناس وشويه تاع لي فريز. المقادير تاعي عندي هنايا مشماش، عندي جوج عيدان تاع قرفه، شويه زبيب غسلتهم، عندي هادو نديرهم مع التالي اناناس ولي فريز نديرهم مع التالي خلوهم من على جهه، وعندي البرقوق تاعي ثاني غسلته، وعندي وحده تاع التشينا غادي نديروها دروك راهي مغسوله نوريكم كي نديروها، وعندي هاد العبر تاع الماء درت انايا 3 كيسان تاع ماء، والرابع غادي ندير فيه 5 مغارف سكر نخليهم يذوبوا شويه. مغارف كبار 3 4 5 كيما هكا، 5 مغارف كبار تاع سكر خليهم يذوبوا شويه، نحرك بشويه يذوبوا. وعندي مغرف كبيره تاع دهان، هايلا كبيره تاع دهان. نبدو دروك في الطياب طريقه تاع التحضير تاعه. بون كيما راكم تشوفوا الدهان تاعي هاولا راهي يطيب. التشينه تاعي هايلا غادي نوريكم كي غادي نقطعوها على حساب ورده هكا، نبدو ماشي منا وما نكملوش تحت، على حساب ورده. نقطعها باش نبدا بيها نحطها. البرقوق تاعكم ما تفوروه ما والو، شلوه صاي كما راكم تشوفوا. هايلا ندوكم بعدا من طيب تبان نحطها هنا في الوسط كيما هكا. نقص القرفه تاعي هكا، ندير المكماس، ندير البرقوق تاعي. راني هاد الطبق يجي بزاف بنين تاع بصح طبق الحلو، جربوه نتوما ما خاسرين والو، حكموا. كيما ما نديرو فيه ني زعفران ني والو، التشينه تطلق لنا هذيك الصفوريه تاعها. هاولا فرقنا هذوك 3، ودروك ندير هذيك تاع اللي فيها السكر. هاولا السكر راه داب شويه، ما تزيدولهش الماء كاع، ديروه ابتي فو وخلوه. شوفوه من بعدا نشوفوه لا راه عاقد ولا لا. درنا 5 سكر، شوفوه الى عقد صح والى ما عقدش نزيدو له سكر وما نزيدولهش الماء، نزيدو له السكر كيما هاك. كم تشوفوا ديجا الصفوريه شويه بدات تطلق، نبلع عليه ونخليه ابتي فو يطيب حتى يطيب لي كاع غايه، ونعاود نولي معكم ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا الطاجين تاعي هاولا جا بزاف بنين. التشينه تاعي هاي طابت طلقت الجو تاعها. نوريكم هاي لاكولور تاع المالكا غير تاع لي فروي ما درت والو. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم، والى عجبتكم ما عليكم ما ديروا لي جيم لا فيديو وتشاركوا في قناتي باش يوصلكم الجديد.
كما تقدروا تتابعوني على الصفحه تاع الفيسبوك مطبخ ملكه. وبغيت نقول لكم على لي فريز هادو درتهم من طفيت طابل البرقوق تاعي والمشماش هاولا. من طفيت درت لي فريز وانانا حطيتها هكا ودرت من فوق هكا الانانا درت فوقها الجو هكا. دونك مع السلامه ومع وصفه جديده ان شاء الله. كما راكم تشوفوا حطيتها لكم في طبق تقديم هاولا. جا بزاف بنين بريزونطابل وكما يقول لك زوقت بيع يشهي. قبل ما تاكليه تشوفيه باللي شباب. هاي التشينه تاعي هايلا هنا طايبه. قرفه تاعي نديرها هنا من فوق ونزوق كيما هاك. ان شاء الله تعجبكم الوصفه تاع اليوم وتجربوها وتردوا لي خبر ان شاء الله.